Bon, on va essayer de faire la correction de cet exemple de contrôle servier, contrôle numéro 2. نموذج ديال الفرد الثاني غنحاولوا نجاوبو. بون نصيحة، فيما تقرا لا كيسيون حاول essayer de repérer. حاول يعني تسول راسك هذاك السؤال اين درس باش تحاول تسهل على الدماغ ديالك يقلب على الجواب بكل سهولة. انت كترشدو بمعنى غتحاول تبحث ليا على الجواب في هذا الدرس هذا، راه هكا باش تقدر تجاوب. ملي تشوف السؤال بعدا حاول تشوف دون كيل كور جو في شيرشي لا ريبونس، اش من درت فاش غنبحث على الجواب. بون، عندي répondre par vrai ou faux، اجيب بصحيح ام خطأ. لا سيتاسيون A، الجملة الأولى: la rouille de fer صدأ الحديد peut se former seulement en présence de l'air sec. دونك لو مو كلي هنايا هو l'air sec. هنا بعدا فاش تشوف لا rouille يعني راه تنهضرو على الدرس الأول اللي هو لوكسيداسيون. قال لي بأن صدأ الحديد ممكن يتكون فقط بوجود الهواء الهواء الجاف. بون هذا سي فو، راه شفناها لا فورماسيون دو لا rouille nécessite la présence de l'air humide. إذا هادي سي فو، نديرو اف. Lors de la dilution d'une solution acide, le pH augmente. Dilution donc الموكلي الكلمة المفتاح خلال تخفيف محلول حمضي le pH augmente. Ah bon, ça c'est vrai. راه شفنا بأن pH كيرتفع. V. La formule chimique de l'alumine، الصيغة الكيميائية ديال الألومين. انت تحاول تسول راسك فين شفتي الالومين، راه هي هذيك لاكوش بلونش، لاكوش فين بلونش كي سو فورم سور الالومنيوم. ما اذا ماشي هي هذه راه لا فورمول شيميك دو لوكسيد دو فير 3. اذا هذه فو. لا غوي ايت اون كوش نون بوغوز. بوغوز الا فهمتيها راه غتعرف اش كتعني نون بوغوز. بوغوز هي مساميه، وانا قلت لك هنا غير مساميه الصدى، ولكن هذه راه خاطئه. دونك سي فو. شفنا بان الصدى لا غوي ايت اون كوش بوغوز ماشي نون بوغوز، خصها تكون عندك هنا بوغوز. Bon, HCN est un gaz mortel qui se produit lors de la combustion de PVC. إلا عرفتي غير شنو كتعني هادي راه غتفهم بلي هادي خطأ. PVC هي بوليكلورور دو فينيل، وهاد الغاز كاع ما فيهش الكلورو، دونك راه خطأ. بوليكلورور دو فينيل هذا ما تيتكونش باحتراق البي في سي، وانما تيتكون في احتراق النيلون. دونك سا سي فو. Bon, complétez les phrases par les mots suivants. Bon, un mot. Les mots suivants: papier, pH, pH mètre, diminue, carbone, hydrogène. لا ماتيير اورغانيك. اذا هنا سول راسك، هنا بعد هاد الجمله الاولى راه تيتكلم على الماده العضويه. سو كونستيتي ou bien les matières organiques sont constituées essentiellement d'atomes. مناش تيتكونوا المواد العضويه اساسا؟ راه شفنا كربون، دو كربون، وهنايا d'hydrogène. Donc de carbone et d'hydrogène. Quand on dilue une solution basique، diluer تنهضروا على التخفيف، يعني راه الدرس ديال المحاليل الحمضيه والقاعديه. Quand on dilue une solution basique la valeur de pH، اشنو تيوقع للبي اش ملي تنديروا التخفيف ديال المحلول القاعدي؟ دونك بيان ايفيدامون ديميني. بي اش عاد شفناه بانه تينقص، دونك لو بي اش ديميني. Il existe deux méthodes، بمعنى دو مويان، وسيلتين، permettant de mesurer le pH d'une solution. شنو هما الوسيلتين؟ راه بقاو عندك هذا وهذا. دونك لو pH mètre et le papier pH. وهكا تكون ساليتي. سولينيي لي موليكول اورغانيك، غدير سطر على الجزيئات العضويه. وهنا بعدا خصك تعرف شنا هي جزيئه عضويه، غير من قبل الفوق الا فهمتي هادشي اللي الفوق. الماده العضويه لي ماتيير اورغانيك سون كونستيتيي دو كربون هيدروجين اسونسيلمون، يعني اي حاجه فيها بعدا كربون وهيدروجين راها عضويه. دونك سي اش 4 هادي صحيحه. سي او 2 فيها الكربون ولكن بوحدو ما كافيش. اش دوزو فيها الهيدروجين بوحدو ما كافيش، خص يكون الكربون وهيدروجين. اش سي ال ديما حاول ترد البال، هذا راه ماشي كربون راه كلور. دونك الجواب بالنسبه لهادي سي 4 اش 10. اذا هادو بجوج هما اللي ممكن نسميوهم دي موليكول اورغانيك. Bon,
écrire l'équation équilibrée المعادلة متوازنة de l'oxydation de l'aluminium dans l'air ديال أكسدة الألومنيوم في الهواء. وهنا خصك تفهم ملي تنقول لك dans l'air l'air راه contient plusieurs constituants فيه مجموعة من المكونات. شوف انت شكون المسؤول بعدا في الهواء. اذا هنا نصيحة حاول تكتب العناصر الأساسية فينا هو المتفاعلات والنواتج. اذا بالنسبة لهنايا تنعرف بأن عندي الألومنيوم Al غياجي افيك لو ديوكسيجين دو لير تون الاكسجين اللي كاين في الهواء وكيعطيني هذيك الطبقه الرقيقه لاكوش بلونش وبيان لاكوش غريز اللي هي Al2 او 3. كتب بعدا هكا وراه الموازنه بسيطه. دونك هنا 4 3 اي 2 هنا غنكونوا جاوبنا. دونك passons à l'exercice 2. On considère les solutions suivantes. نعتبر المحاليل التاليه.